بنات، انتبهوا علي، هذني مو دشاديش عادية، هذه فصالات صيف العام الجديد على أصولها، خفيفة ناعمة وتجنن باللبس، سواء للمناسبات أو الطلعات. كل موديل أحلى من الثاني، وصدقيني الاختيار مو سهل. إذا ذوقك أنيق خليك ويانا وتابعي فصالك علينا، لأن الجاي أقوى.